اكبر زواج اوروبي مع شفيق. اللي كيهمو الامر ومهتم يتواصل معايا في الواتساب في هذا الرقم اللي كاين فوق الفيديو. مرحبا بكم كاملين، ولكن اللي يكون معقول بطبيعة الحال. فكرة في عمرك 23 سنة، كاينه في ايطاليا خدامه، وفي نفس الوقت قلتي لي انك عازب، عمرك ما تزوجتي، عندك الوريقات اقامه او لا عندك جنسية ايطالية؟ عندك جنسية ايطالية، تتزوج وتطلق ماشي مشكل، normal. OK، واخا. الطول ديالك اكرام شحال؟ واحد الانسان. الطول ديالك والوزن ديالك شحال اكرام؟ مستسلمه. الطول ديالك شحال؟ متر 73. مطلق واخا يكون عنده الولاد، واخا يكون، وما غيهمنيش الشكل الخارجي، c'est normal. خاصني انا يكون عندي واحد شوية تاع الجمال اللي غيخرج حدايا، اللي غادي يمشي معايا، اللي غنمشيو. بالنسبة للعقليه ديال الراجل، من نوع الراجل اللي كيعجبك، ليه النوع اللي متفتح او العقلية ديالو متغلقه؟ الراجل في العقلية ديال الراجل شنو كيعجبك؟ ما كيعجبنيش الراجل اللي كيخنقني بزاف، وفي نفس الوقت كيعجبني الراجل اللي كيغير عليا بزاف. OK. اها. وكيعجبني الراجل اللي كيغير، كيقول لي لا ما ديريش هادي، ولكن في نفس الوقت كيبغي يدير لي خاطر، تيقول لي OK، فهمتي؟ يعني في شكل انا بزاف واحد شوية. بالنسبة للراجل OK قلتي.